السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الأصدقاء في كل مكان، يقول الله تعالى في سورة التوبة الآية 111 بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. تأملوا الآية إخواني. يبين الله تعالى حقيقة أعظم وأشرف تجارة بين العبد وبين ربه جل وعلا، تجارة من نوع خاص، تجارة تنجيكم من عذاب أليم، تجارة لن تبور. فالمشتري هو الله جل جلاله، والبائع هم المؤمنون، والسلعة نفوس المؤمنين وأموالهم تبذل رخيصة في سبيل الله تعالى، والثمن جنة عرضها السماوات والأرض.